مساء الخير، مساء العافية عليكم مشاهديني ومتابعيني. شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم هذا مو اليوم، منتجته صار لي يمكن اسبوع، واليوم بديت انشره واشارككم وياي. هذا ريوق كان اليوم. حطوا لايك لأنه ماما تعبت على هذا الفيديو كلش. نعم حبايبي، مثل ما تشوفون لازم نغسل الفواكه، ننظفها عدل، نخليها بالثلاجة. راح أكمل وياكم إن شاء الله. لا تنسونا باللايك، تعليق حلو. إذا تحبون أستمر مع ماما حطوا لايك واشتركوا بالقناة على مود كل فيديو ننزله يوصلكم جديد. هنا أنا رايحة أكمل أشارككم بالغداء. لا لازم ننظف الدجاج. فيديو. نعم متابعيني يبقوا وياي آخر فيديو، إن شاء الله يعجبكم. لا تنسونا باللايك والاشتراك. فيديو آخر إن شاء الله. عاشت ايدك ماما، كان الأكل حيل طيب. اشتركوا بالقناة وخلوا لايك. وهنا حبايبي وهنا أنا راح أخليكم ويا الفيديو، إن شاء الله يعجبكم. لا تنسونا باللايك، تعليق حلو من ايديكم الحلوة. تابعوني للأخير وأشوفكم فيديو آخر إن شاء الله. مع ألف سلامة.